قال: سنة مرت على ذكرى رحيلك أيها القايد، ولا زال الأمل يحكي فراقك بعد وحدتنا. أبو فارس أذي كان الحليم الطيب الزاهد، وذي كان الجبل والحيد له تزت ثوابتنا. رحل منا وما توقعت عيجي يوم نتباعد، ولكنه قضى ربي وحكمه فوق إرادتنا. طوال العام نترحم على ذكراك ونعاود دعاء واذكار لا روحك عسى تقرب مسافتنا. وفي الذكرى تذكرنا بطولاتك أبي خالد، وعشنا سيرتك ما دام تاريخك يشرفنا. نحاول نبلع الغصة ولكن الوجع زايد، ونصبر يمكن الباري في الجنة يعوضنا. خسرنا طيبتك يا أبي وعشنا في ألم واحد، وموتك فاجعة تعني في الواقع نهايتنا.